معلم مرحبا. تبارك الله عليك سباب. لا خطيك. امور ناضيه. غادية باذن الله ولد المعلم، هذاك الشيء اللي وصيتي عليه هو دا سيدي. اللهم يسر. دابا كيبقى سيدي غير ال cache-nez ديالك. لا ما عندي ما نقول، 10 على 10. لا خطيك. واخا ما كتعطاش 10 على 10 كنعطيوك 10 على 10. واخا داير العصابة سيدي. لا خطيك، لا خطيك، الله يكبر فيك. هو بعد كطلعوا لنا ال niveau شويه، حنا راه حنا دابا راه حنا من الناس اللي غاديين في الصنعة غاديين كان. لا سي عبد الوهاب من الصناعية الرقايقيه، من الصناعية المعجبين بهم انا. الله يكبر بك. ولا ما كان الصناعي بحال دابا كيعجبني والله ما نعترف به. الله يكبر بك، راه اللي تما راني عارف. تبارك الله. لا خطيك. كيعطيك داك الشيء اللي كتبغي. لا خطيك، لا حاشا. هذاك والصناعيه بحال عبد الوهاب قلالو. الله يرحم الوالدين. ما عندي ما الله يرحم المرحومين. تا انت شوف، تا انت الله يرحم داك المرحومين وكريشه منين خرجتي. الله يرحم الجميع. bravo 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 ها. الله يكبر بك، الله يطول عمرك السي عبد الوهاب. هادشي تا انا هذا راه شوف راني كنعترف بك من شحال هادي بان اللي كيحرص على الصنعة ويغيز الكلام ويغيز داكشي ديالو راه الله كله يعافيك. انا كنديرو هنايا. لا يعاشر هذا. لان الصنعة والمعلم راه في واحد الوقيته راه كانت غتفقد منا بهذه الطريقة ديال هو ماشي مشكل يحيد الا كيدوز، ولكن الحمد ماشي لله خدمة راه هادي. جا واحد الجيل بحال وجهك نتايا اللي عوضنا داك الشيء هذاك. الله يكبر بك. وبدينا الحمد لله كنشوفوا داك الحراسة على الحرفة وعلى الصنعة، ولينا كنشوفوا التدقيق. الله يكبر بك. وبنادم كيدفع الثمن باش يوصل لل client الجودة ديالو. الله يكبر بك. خص غير اللي غيحس به. اودي شوف، كاين الناس اللي كيحسوا بينا كيقدرونا ودايرين الناس هاش فوق راسهم، وكاين الناس اللي دربازه وما عندهمش، لا عنده بحال دباز بحال رقايقي بحال هذا. لا علاقة، هذاك كتلقاه حتى براسو لا علاقة معذور. تلقى داكشي هاد تكون فطره. فطره. الحرفة راه كتكون في الدم. في الدم، وكتزاد مع بنادم، كتزاد مع الفطرة ديالو. اذا كان صنايعي ومتميز ورقايقي كيكون داك الشيء رباني. كيكون من الصغر، من تار الشمس، من تعلم في المنجرة اللوز، من التخمال ديالو هو الثاني. الا شتي غير درباز في التخمال تعرف راه مسكين، ما كتلقاه غير التخمال كيستيكي لك البليصه ويريقل. طبيعة الحال. ورشهم عاوتاني كذلك، فهمتي، عاوتاني في المنجرة كيطلع شغالو نقي. انت دابا شوف، غير دابا غير شوف شنو كندير، ياك انت من الصباح وانت عوضتي هذا الشيء وهاني مازال كنقيس به. ها هو راه هذا. وهذا هذا معشر في هذا ال coupe d'Afrique. هذا القطيب درنا فيه 6 المليون. هذا القطيب هذا المعشرة فيها تقريبا شي سنتيم ونص. مو هذا القنيد الجنة، وهذا غير القصبوري، وهذا الثاني بالكحل. المهم درناه كيما دايرين في اللوغو ديالو، هو درناه سبعنا داك الشيء. شي حاجة في التلوينه زدناها، شي حاجة بهجة التلوينه، يعني ما قدش وبالنسبة نقولها ولكن تيشوفها ان شاء نتكلموا الله المشاهد. على الجيران ديالنا اللي كيقول لك هاد الحرفة ديالهم كان غير كيدوخوا راسهم، ما عندهمش هو الصناعة التقليدية نهائيا. لا هادشي أنا راني هادشي في قاصح 2005. عليهم، قاصح عليهم. مشيت لتما مع القباصه من العائلة ديالي، بس كان ما عندهمش، ما كيخدموش، ماشي بحالنا. حنا كنحبوا الصناعة من الصغر، وعندنا ناس سابقينا ورثنا منهم، وكنحاولوا نورثوها للجيل عاوتاني ان شاء الله اللي جاي في الطريق ان شاء الله. وراه دابا ملي وصلتي لهاد الامور هادي ديال الصنعة البداية ديالها، راه شتي جيراننا لو كان يشوفوا الصنعة كيفاش تربينا فيها وكيفاش ترعرعنا فيها راه يحشم يقول انا هذه حرفتي. لا لا. يحشم. بزاف. يحشم. عندنا اللي لان المبدا ديالها صعيب. بزاف. راه شتي فاش كتبدا النهار الاول في هذه الحرفة كتجيك كتقول ويلي واش انا غادي نوصل في واحد المستوى، كيبقى يبان لك غير عام صعيب. بصح. ولكن تدريجيا تدريجيا، وكما قلتي انت الله يجازيك بخير، الفطرة والدم كتبقى كتقاوم كتقاوم كتقاوم. المعرفة ديال عبد الوهاب راه اكثر من 32 سنة هذه المعرفة مع السيد هذا. هو راه جالس في المنجره وانا راني ديك الساعات يلاه بديت كنتعلم النقشه. يعني شوف انا ولكن تبارك الله، هاد المعرفة ديال 32 سنة هذا راه عمر. عمر. عمر، وما عمره وقع بيناتنا شي. شي مشكل انا عبد الوهاب، شي حاجة بسيطة ما عمرها. الله يعمر هذا راه الصدقة. شوف راه بوس، والله العظيم الا عندي عزيز اولد المعلم بالله، الله يرحم المرحوم، الله يرحم المرحوم. الله يتقبل بك. والله سيدي، شوف الا ملي كنتلاقاو مع الناس الطيبين والناس اللي هما كيستاهلوا كيقدروك، ماشي يعني كينافقوك، كيقدروك، كتحس بهم مقدرينك، الا انت كتكبر. اش غنقول لك، الانسان هو اللي يكون كتكبر. ابا الحرفه، كاينه واحد الصداقه. هذيك راه كيما صداقة قلنا كبيرة. هي راها في الدم جاري. يعني السي عبد الوهاب يعني الاصدقاء عاوتاني اخرين اللي ما كاينينش اليوم، السلسلة وبكري شويه. وسلام، وحنا بقينا ملاهين مع هذا الشيء هذا، وكنشكروا حتى الناس اللي سمعوا لنا واللي غادي يشوفونا. تناقشنا على هذا الموضوع هذا وكنشكروا كاع كنشكروا اللي الجميع. كيعطينا التشجيعات ديالو هذه هي الهضرة من القريب ومن البعيد. هذه هي الهضرة تحية اللي كاينة. طيبه، تبارك الله على الرجال جميعا في مكانه. وان شاء الله راه مازال عندنا ان شاء الله شي حاجة ان شاء الله. ان شاء الله كاين الجديد، كاين الجديد ان شاء الله في المستقبل، كاين حوايج.